السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين قناة شهوة التحى، كنتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الاكلة زوينه، وجبة غداء ولا عشاء، المهم زوينة بزاف. الرز بالخضر والدجاج كتجي رائعة. ما عندناش الدجاج نديرو غير الرز بالخضر، وفي بلاصة الدجاج نديرو ضامه ديال البنه. المهم في المكونات عندنا الجزر مقطع مكعبات، والقرعه الخضراء حتى هي مقطعه مكعبات، شوية ديال الجلبانه، الفلفله حمراء حلوة مقطعه حتى هي مكعبات، عندنا زلافه ديال الروز، عندنا شوية الربيع ومعدنوس مقطعين رقاق، عندنا بصله محكوكه، عندنا مطيشه cerise صغيرة، عندنا حب الهيل، هذا هو المكون اللي كيخلي واحد المذاق زوين في هاد الروز، عندنا حبيبات ديال القرنفل وحبات ديال الابزار الابيض ومكعب ديال الزعفران. هادو هما الخضر اللي كندير معاه. هنا عندنا الدجاج، شوية دجاج اللي عندكم موجود، ما كانش الدجاج موجود ديروا قلت لكم غير الضامه ديال البنه كيجي رائع بزاف. هنا في الدجاج في الطنجره ديالي خديت الدجاج وخديت الخرقوم بلدي وخديت هذا سكينجبير وخديت شوية ديال الابزار ومليحه وشوية الزيت. غادي نضيف عليه هاد المكونين ثلاثة ديال الهيل والقرنفل والابزار. كنتمنى البنات الطبق يعجبكم ديال الرز بالخضر والدجاج. ما عندناش الدجاج نديرو غير الخضر وضامه ديال البنه باش تعطينا داك اللون ديال الدجاج او اي نكهة كتبغيو، الغنمي ولا البقري ولا. كنتمنى البنات يعجبكم الطبق ديالي ديال اليوم. ولا عجبكم دخلوا للقناة ديالي وعملوا اشتراك، وما تنسونيش من لايك فضلا منكم ليس امر. في لقاء جديد مع فيديو جديد او طبخه جديدة ان شاء الله. في امان الله، تهلاو في راسكم، الله يعاونكم.